علي، شلونك بتجربة الحب؟ احبها وما احب وحده مثلها، اميره بعيني لو يخرب شكلها. حبيت السمار اللي مرتين. ليش؟ لان شفته يتشابه ويكي حق. الله. نزعل منها كسر كل شيء بالبيت، وهداياها تظل ما اوصل لها. الله. شلون اتركها فترة وارجع النوم؟ هاي الفكرة ما جاي القى حلها، هي الكارثة اللي تطيح الانسان من يترك علاقة ويرجع لها. هي الكارثة اللي تطيح الانسان من يترك علاقة ويرجع لها. ويرجع لها. افك بابهم بعيون مرات، بس المشكلة يسد خجلها. وقالت ترى اخواني هواي وكحين، اذا ما انطوني لك عشرتنا فلها. قلت لها ترى احنا نعجبك بهاي الطلابه اللي ويا حقني تراك ظلها. نعم. الله. الله يعزك. الله. قالت ترى اخواني هواي وكحين. الله. الله يعزك. قالت ترى اخواني هواي وكحين، اذا ما انطوني لك عشرتنا فلها. قلت لها ترى احنا نعجبك بهاي الطلابه اللي بيها حقنا تراكض لها. ثمان اخوان عندي الحمد لله، قالوا فوت بيها واحنا اهلها. الله. وترى ما عندنا بس ذن الخيارين، لو ترهم رجلها لو رجلها، خيار ثالث ماكو. ان شاء الله ترى. ان شاء الله ترهم. فدوا.